السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'analyse financière دو semestre 4. سي لا بارتي نيميرو 6 اللي غيكون إن شاء الله هو الإبيزود الأول ديال لو بيلون فونكسيونيل. غنشوفو لو بيلون فونكسيونيل، غيكون الإبيزود الأول، غيكون مجموعة من لي زيبيزود بور ليكسبليكاسيون ديال هاد البارتي المهمة في الدرس، لو بيلون فونكسيونيل. Alors on commence le bilan fonctionnel. Donc بالنسبة للاناليز ديال لو بيلون ولا l'analyse financière de bilan، قلنا بان عندنا جوج ديال لي زابروش، لابروش فونكسيونيل ولا ايكونوميك اللي كتكون عن طريق ما يسمى بلو بيلون فونكسيونيل، وكاين لابروش فينونسيير ولا ليكيديتي اللي هو البيلون فينونسي. الوغ نبداو بالبيلون فونكسيونيل. ديفينيسيون، سي كوا لو بيلون فونكسيونيل؟ لو بيلون فونكسيونيل est un bilan, d'accord, بحال le bilan financier, le bilan comptable. Donc le bilan fonctionnel constitue une représentation particulière de bilan comptable. يعني le bilan comptable اللي كنعرفو حنا اللي فيه l'actif immobilisé, actif circulant, passif circulant, financement permanent, etc. هاد البيلون فونكسيونيل هو واحد الريبريزونطاسيون بارتيكولير ديال لو bilan comptable. C'est-à-dire que les postes ils sont réorganisés et assemblés selon leurs fonctions. حيت دابا في البيلون كونطابل اللي كنعرفوه عادي، لي كلاس راه معروفين: فينانسمون بيرمانون، باسيف سيركيلون، تريزور باسيف. كاين في الباسيف اكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركيلون، تريزوري اكتيف. كاين في الاكتيف. هادو كيكونوا كلاسي الباسيف سولون ليكزيجيبيليتي والباسيف او لاكتيف سولون ليكيديتي. هادشي اللي كنعرفو. دابا لو بيلون فونكسيونيل نو، لو بيلون فونكسيونيل هما هاد لي بوست هادو ولا هاد لي ماس راه تي اورغانيزاو وكيتكلاساو على حساب الفونكسيون. D'accord, et les fonctions, on a déjà dans les fonctions, la stabilité, il y a une fonction de financement, fonction d'investissement et fonction d'exploitation. Donc le bilan fonctionnel est un bilan dont les postes sont classés selon les fonctions. La fonction, et le financement, investissement, exploitation. C'est le bilan fonctionnel. Alors, le bilan fonctionnel, il y a une vision en termes d'emploi ressources. Il y a une classe, le bilan fonctionnel, mais quand gauche اغلبيه كنستعملوا هاد لي تيرم هادو: امبلوا ريسورس، امبلوا ريسورس، امبلوا دورابل، ريسورس ديرابل، امبلوا سيركيلون، ريسورس سيركيلون. ديما كنستعمل الكلمه ديال امبلوا. يعني هنا الكلاسمون كيكون باغ فيزيون اون تيرم دومبلوا ريسورس. لي زومبلوا اللي عندهم علاقه بالفينانسمون كيمشيو البارتي ديالهم، اللي عندهم علاقه مثلا بالاكسبلوطاسيون كيمشيو، لي زومبلوا اللي عندهم علاقه بالانفستيسمون كيمشيو بوحدهم، اكسيتيرا. دونك نقصدو بامبلوا. امبلوا هو لاكتيف والريسورس هو الباسيف. لومبلوا نبداو بالريسورس هو دو ايفوني لارجون، من فين كيجيوني الفلوس. لوريجين دي ريسورس، يعني لي ريسورس لوريجين ديالهم. هنا لي ريسورس يقدروا يكونوا ريسورس دورابل. ريسورس دورابل فيهم جوج: ريسورس بروبر دو لونتربريز يعني ديال الشركه، هما لي كابيتال بروبر، ولي ريسورس اللي هما كيكونوا سو فورم دي زومبران، يعني امبرانتي كيتسلفوهم ولكن ريغلي ديورابلومون. وكاين لي ريسورس سيركيلون اللي عندهم علاقه بالاكسبلواتاسيون، بحال لي باسيف سيركيلون، لي ريسورس سيركيلون. الوغ الريسورس هو المصدر اللي كيجيونا الفلوس، يقدروا يجيونا من لي زاكسيونير، يقدروا يجيونا من لي ديت. باغ كونطخ لومبلوا هو لاكتيف، يعني او لي ريسورس اون تيتي امبلويي. فين استعملنا هاد الريسورس؟ واش استعملناها في الانفستيسمون امبلوا ديورابل ولا في l'exploitation emploi circulant. Alors, je vous d'abord les rôles de bilan fonctionnel. Est-ce qu'on dit le bilan fonctionnel? Le bilan fonctionnel a pour rôle à apprécier la structure fonctionnelle de l'entreprise. باش نعرفوا la structure fonctionnelle de l'entreprise. ها هما les emplois durables، ها هما les ressources durables، ها هما les emplois اللي عندهم علاقه بالانفستيسمون، ها هما لي ريسورس ديال الفينانسمون، اكسيتيرا، اكسبلوطاسيون. وسي كيدار بور ديتيرميني l'équilibre financier de l'entreprise en comparant les différents masses de bilan classées par fonction. يعني باش نعرفوا l'équilibre financier. l'équilibre financier généralement كيكون بحال هكا: كناخذوا la trésorerie nette كتساوي le fonds roulement fonctionnel moins le besoin en fonds roulement. هكا كيتكتب. هذا هو l'équilibre financier، خاصنا يكون هكا. يعني l'équilibre financier كنعرفوه عن طريق le bilan fonctionnel. Qu'on compare les différentes masses du bilan classées par fonction.
Et maintenant, fonds roulement fonctionnel, quand comparer l'actif immobilisé à le financement permanent, le besoin en fonds de roulement, le passif circulant, l'actif circulant. Au trésor net, trésor actif, un trésor passif. Quand comparer les binaires, parce qu'on la nature de l'équilibre, est-ce qu'il y a un équilibre ou les maquillage. D'accord? Le troisième rôle, on va évaluer les besoins financiers et les ressources dont dispose l'entreprise et en observant le degré de couverture d'emploi par les ressources. Alors, grâce au bilan fonctionnel, كنقدروا اننا نحسبوا الفون de roulement fonctionnel. يعني نعرفوا واش كاين عندنا ressources ولا besoin بالنسبه long terme. D'accord? Ainsi, كنحسبوا le besoin en fonds de roulement باش نعرفوا واش كان عندنا besoin ولا non au niveau ديال l'exploitation ديال l'entreprise. D'accord? هادشي aussi كنعرفوا le degré de couverture. يعني مثلا إذا جيت نقارن باغ اكزومبل حسبت الفون دو رولمون فونكسيونيل تلاقيته بوزيتيف كيعني بأن les ressources durables اللي هو الفينانسمون بيرمانون arrive à couvrir la totalité des emplois durables ولا ستابل اللي هو l'actif immobilisé. يعني أن السيكل دو فينانسمون قاد أنه يفينونسي لو سيكل دانفيستيسمون وكيبقى لنا واحد الغوسورس اللي هو اكسيدون تستعمل بوغ financer avec le besoin de financement à court terme. D'accord? Il y a un exemple. Le bilan fonctionnel. Alors, le bilan fonctionnel qui te présente comme suit. La présentation simplifiée, alors qu'il y a l'actif ou qu'il y a le passif. Donc, l'actif qui fait les emplois, ou le passif les ressources. L'actif, emploi stable. Je l'actif emploi stable. Ou l'actif immobilisé. Emploi cyclique ou l'emploi circulant اللي هو عنده علاقه بالاكسبلواتاسيون اللي هو لاكتيف سيركيلون زائد تريزوري اكتيف. هادشي كامل كيكونوا لومبلوا سيكليك ولا لومبلوا سيركيلون ولا سيكل ديكسبلواتاسيون. شوفوا امبلوا ستابل هو السيكل دانفيستيسمون. داكوغ. بالنسبه للباسيف كيكونوا فيه لي ريسورس ديورابل. لي ريسورس ديورابل هو السيكل دو فينانسمون ولا فونكسيون دو فينانسمون كيكون فيه الفينانسمون بيرمانون يعني الكابيتال بروبر زائد لي ديت دو فينانسمون سيدير لي ديت دو لون تيرم. بالنسبه للريسورس سيكليك يعني الريسورس اللي عندهم علاقه بالاكسبلواتاسيون كيكون فيهم الباسيف سيركيلون او تريزوري باسيف اللي كيمثلوا مثلا دوك لي ديت ياك. الوغ شوفوا امبلوا ستابل فونكسيون d'investissement, ressources durables, fonction de financement. بالنسبة للemploi cyclique ou ressources cycliques كيكونوا ما يسمى fonction d'exploitation ou le cycle d'exploitation. دابا هكا كيتبريزونطا لو بيلون فونكسيونيل. الوغ دابا لا كيسيون المهمة هي داكشي اللي جاي من بعد. كيفاش غنعملوا باش نديروا الباساج من البيلون العادي للبيلون فونكسيونيل. دونك لو باساج دو بيلون كونطابل بيلون فونكسيونيل كيحتاج دي retraitement, دي redressement et دي reclassement. ان شاء الله هادشي غنشوفوه ابارتيغ من البارتي الجايه ان شاء الله. غنهضروا كيفاش غنديروا الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. شكرا للمتابعه ديالكم والى اللقاء.